هلا وشلونكم شخباركم؟ طبعا اليوم الهوا يجنن، مطر وغيوم، الهوا يجنن. فقعدت من النوم شفت الدنيا بدها تمطر والأجواء يتجنن وبوردة، فكلش صار عندي طاقة. قعدت من النوم قلت خلي أبدل وأطلع بسرعة أسوي شغلاتي. أنا محاضرتي الساعة 4 العصر تبدي، بس هسه الساعة 11 الصبح، فقلت أطلع أسوي شغلاتي، أروح أنطي الأقساط، أروح أشتري شغلات وهيجي أشوفكم. فأني هسه أريد أروح منطقة قريبة من الحرم، أروح أنطي الأقساط مالت الجامعة. فأول شي راح أصعد بالأوتوبوس بالباص، وبعدين أروح بالمترو، وبعدين أكمل الطريق مشي، وراح أشوفكم وياي. تشوفون المطر والأجواء تجنن. تيتي روح. تشوفون الأجواء شلون تجنن، خريف والأوراق تتساقط، أي ملابس بلون الخريف. والأوراق تتساقط ومطر، ما أدري بورد، ما أدري، كلش الأجواء حلوة يعني والله، بس يحتاج أحد. فبيجي أجواء لازم والله بس نطلع نفرفر، نروح نشرب شاي قهوة، نروح كافيه، الأجواء كلش تجنن. جت الباصات، بس انتظر الخط مالتي وحتى أصعد وأروح للمترو. تدرون المشكلة اللي عندي أني من أريد أحكي والله أنسى شنو أريد أحكي، لازم أبقى أفكر بعدين أحكي، على مود هيجي وهواية أطول الفيديوهات، لو هواية أبقى أفكر وأصير بقيت كلش انتظر الأتوبيس بس ما وصل، ما اجى، فراح أروح المحطة ثانية وأصعد غير أتوبيس وأروح للمترو. الأجواء تجنن. وايد دراجات. لازم انتبه على موبايلي من اشوف دراجة، هذا قانون اللي بإيران.
أعيش بقاسم آباد، وهاي المنطقة المترو مالتها بعد ما كامل، فعلى مود هيج أول شي أصعد بالباص وبعدين أروح للمترو. وأقرب مترو إلها هنا هو مترو مال سيد رضي، بس هسه ما اجى الباص، راح أصعد غير باص وأروح الجامعة الفردوسي، ومن هناك أصعد بالمترو مال بارك ملت أروح الشارعات. تشوفون الأجواء إيش قد حلوة. طبعا يعني 1000 مرة قلت الأجواء بالفيديو، بس والله صدق الأجواء كلش حلوة. وصلت للمحطات وصلت للمحطة مالت الأوتوبوس الثانية، بس هم بعد ما وصل الأوتوبوس. ووصل الأوتوبوس راح أصعد وبعدين أصور لكم. هاي جامعة فردوسي.
المترو يجي. ترک ملت. وصلنا شريعتي. وهسه وصلنا شريعتي ولازم اروح مشي للمكان اللي اريد اروح ادفع فيه الاقساط. وهاي هنا مستشفى الإمام الرضا عليه السلام. أغلب الجامعات الحكومية مثل فردوسي وهيجي يدزون طلابها لهاي المستشفى على مود التدريب. وشون أوصل طينت. والله حياتنا صايرة مثل الإيرانيين بالضبط. حياتنا صايرة مثل الإيرانيين، ركضة بركضة. حياتنا صايرة مثل الإيرانيين، ركضة بركضة. يخلص يومنا بس نركض. شلون أوصل؟ هنا لازم أروح أدفع الفلوس مالتي. وهاي
هي المستشفى اللي كنت أداوم بيها، قسم النساء. مستشفى أوريو. شوفوا هنا على مود ندفع الأقساط، ما نروح بالجامعة ندفعهم. أول شي نروح للبنك ندفعهم هناك بالبنك، بعدين ينطلنا وصل، هذا الوصل لازم ناخذه ونروح للمركز اللي مسؤول على الجامعة. فأني يوم السبت رحت حولت الفلوس بالبنك وانطوني الوصل، واليوم هذا الطريق كله اجيت حتى انطيهم الوصل ويثبتون الأقساط مالتي انه اني دفعتها. فرحت هناك وطلعوا مثبتين المعلومات مالتي خطأ والمسؤول هم موجود. فقالوا لي روحي ورجعي يوم السبت حتى يجي المسؤول ونصحح المعلومات مالتك ونثبت الأقساط، لأن مو رحت خليتهم الأقساط بالبنك والمعلومات مالتي مو صحيحة يمهم، فالفلوس ما نازلة بالحساب. فهسه لازم أروح، هذا الطريق كله اجيته وهذا التعب كله لازم السبت أرجع من جديد حتى يصححون المعلومات مالتي وينزلون الفلوس بالحساب. هسه خل أروح للجامعة، أروح أحضر المحاضرة مالتي وبعدها نشوف شنو نسوي. تدرون شنو بالعطلة مالت الصيف سافرت ويا أهلي، فهناك أبد ماكو لا نظام غذائي ولا أي شي، فكلش سمنت. وهسه أريد أبدي دايت ورياضة وأريد أضعف على الأقل 15 كيلو. ف هسه راح أروح هسه أنا وصلت للجامعة ورحت اشتريت كابتشينو. بعد 20 دقيقة تقريبا تبدأ المحاضرة مالتي، وبعد المحاضرة أخذكم وياي أروح أشتري الأشياء اللي أحتاجها على مود النظام الغذائي وأشوفكم، وبعدها ما أعرف لو أرجع للبيت لو أروح مكان ثاني، وأكيد أشوفكم وين أروح. حاشا نعمة الله الكابتشينو اللي أخذته كلش مو طيب، أصلا ما أعرف المي مالته ما أدري شلونه، هو كلش مو طيب. هسه ما أدري لو أشربه لو أذبه ما أعرف. خل أشوفكم شوي الأجواء. چرم میشه، چرم سفت اون حالت چششی شو اطلس میشه. مثلا ما توی بیمارستان یک مریضی که کنسر داشت، بعد میگفت که در عرض یک روز ساق پاش به پایین. فأول شي أسويه أروح أشتري توست أسمر. أعتقد مخلصين. اشتريت صمون أسمر لأن ما لقيت توست مخلص، وهسه حروح أشتري شوية خضروات وبعدها أروح للسوبر ماركت. شوفوا القمر يجنن. وصلنا. تفاح أخضر.
بعدين سام Aşağı geri. بلاش شوفوا هذا الكرفس ايش قد كبار ببخشید میشه حساب کنی؟ نگه آنها این بهتون درست اما دوره برش تمیز کن برد هم دوره بر کابا هم تمیز کن برد نه شو كده دو لا ميرسي هاي السوبر ماركت مقابلنا فخلي نروح نشتري الشغلات اللي نحتاجها. شوف الجو يجنن السما تجنن. از این ماستای کوچیک کمچک نداریم. ماست کوچیک این بزرگه، از این کوچکتر نداریم. کوچیک‌تر می‌خوان؟ آره خب رضوی برداریم. کمتر باشه. خوبه اندازش خوبه؟ آره وقت خیلی کمتر باشه. فرماشگی نداریم؟ فرماشگی نداریم؟ چهار تا دو. مرسی. رحنا سوقنا الشغلات اللي نريدها وهسه راح ارجع للبيت. يمه تخوف زين يمه خوفتني. انا اصلا ما اخاف من البنزينات بس. باي باي باي. تعرفون من بيتي تعرفون يعني على تعرفون تقريبا 4 باركات محاوطة بيت مالتي، يعني والله تقريبا 4 باركات قريبة على البيت مالتي، فكلش حلو. هذا البارك الأول، شوفكم الباقي. والبارك الثاني من أروح أصعد بالأوتوبوس دائما أصور لكم ذيك الجهة. هناك هم أكو باركين أو 3 باركين، والرابع هو يكون كلش مقابل البيت مالتي. هسه من أوصل أصور لكم إياه. هنا كلش حلو، هذا البارك كلش مقابله مسجد، ف
كلش حلو. يما القطط يما. هاي سلام خوي. اصلا قطط الشارع ما لازم نلزمهم اصلا، يعني القطط بيهم امراض بس الله يعرف بيها. تشوفون هنا ماكو ملعب مال كرة قدم، تشوفون هاي الأوراق شلون كلها تساقطت. الخريف هم حيخلص هذا الشهر الأخير، بعد كم تقريبا بعد 20 يوم هيجي حيبدي الشتاء هنا. وهذا البارك الرابع اللي قلت لكم عليه. احلى شي هنا والله الهدوء والطبيعة والخضار، هذا كلش تعجبني. السما تجنن. الغيوم أنا قلت لكم من أريد أصور أو كل يعني بصورة عامة ما أريد أحكي، مرات يما خفت هذا الطريق كلها لحقتني يما هم مشكورة. يما تتذكرون وي تقريبا 10 دقايق هي شلون تمشي وياي خفت. كنت أقول لكم أنا من أصور بصورة عامة من أريد أحكي ما أعرف أحس أنسى الكلام، مخصوص خالي 3 سنوات من جيت الإيران والله ما أعرف ليش أحس العربية مالتي خربت، وأنا بطبيعة الأحوال دائما هادئة، لو من أحكي لازم أفكر يلا أحكي، فعلى مود هيج يما والله بقلبي أحس هالحتى سبعتها تمشي وراي. والله يمكن دا تمشي وراي. هاي صوت الأوراق دا يساقط. خوفتني. هذا بارك الرابع، أنا بيتي هناك. وبالأخير وصلنا الحمد لله. هذا الشارع مال بيتنا وصلنا. ايدي ترجف ما اعرف ليش. على مود هيك الكاميرا دا تهتز. شوفوني بيتي قريب هنا، كل شي يعني قريب عليه. هنا هذا خابقة يعني سكن جامعي، وهناك خلف المحطة مالت الأوتوبوس أسواق ومالت محل خضروات مخضر ومخبز، وهنا درمانجو. نسيت شلون نقول لها مركز صحي. خربت العربية مولتي والله. هنا مركز صحي يعني كل شي قريب من يمنا كل شي. واخيرا وصلت للبيت متت من التعب. هنا والله الحياة بإيران تطلع من الصبح وترجع بالليل. فإذا خل اروح ارتب المسواق واسوي لي فد شي اكله وارتب البيت ويمكن اشوفكم. هلا سمكاتي، اشتاقتوا لي؟ تدرون كان عندي قد سمك بس ما اعرف كلهم ماتوا، يعني البارحة ماتوا سنين والله ما اعرف ليش. رحت اشتريت سمك جديد، غيرت الاكل مالتهم، غيرت هذا المي اللي يصفي مالتهم التصفية،
بس ما أعرف ليش يموتون. والله كل وحدة تموت إيش قد عن قهر، شابع قهر. وبسم الله ما شاء الله. هاي المسواق اللي سوقته، خلي أرتب الثلاجة وبعدين أروح أرتبه بالثلاجة وأشوف. وبسم الله ما شاء الله، هذا المسواق اللي سوقته خليه أرتب الثلاجة وبعدين أرتبه بالثلاجة. وأخذت تشوفون شوفون كل شي شبع وكل زين على مود الرجيم. رتبت المسواق بس شنو متت من الجوع، فقلت خل أسوي لي أكل. وأكثر أكل أنا أحبه بالدنيا، كل العراقيين أصلا يحبونه، هو بيض وطماطة. الله الطماطة كلها على يوم هذا أحلى بيض وطماطة بالعالم. خلي أروح أكل لأن ميتة من الجوع، راح أموت. وهسه اجى دور تنظيف البيت. لجوء تجنن. الساعة صارت ب11 بالليل واني هستوني خلصت شغل، فسويت له ايس كوفي وقعدت شوية. الساعة صارت ب11 بالليل وهستوني خلصت تنظيف البيت وخلصت شغلي، فسويت له ايس كوفي. قعدت هيجي شوية اجواء وهاي. وهيك يكون خلص فلوقنا لليوم. أشوفكم بفلوق ثاني. تصبحون على ألف خير. باي باي.